زين. تخافين علي. زين، بلكت اريد اقول لك مثلا الكلمات الاخيره، الوصية مالتي. لا، انا راح اموت، انت تقولين لي وصيه، ليش؟ حتى تاخذها وياك هناك. يا بال هسه انت، انا اريد اموت، انت تقولين لي الوصيه، ليش؟ غير اوصيك حتى تعرف هناك انه اني شنو محتاجه، شنو ما محتاجه بعدين. يا وين ايش محتاجه؟ ماركت فوق، ايش بيك؟ وش محتاجه؟ رايح للسوق اني غير ميت، وش محتاجه؟ لا. وين رايح؟ للمول. هسه مو هاي بالمسلسلات والافلام يقولون والدك يعتني بك من السماء، يعني ابوك يعتني بيك من فوق، امك تعتني بيك، اخوك يعتني بيك، ينظر اليك ويعتني بك. هاي ترجمت لك اياها يعني. من مدرس انجليزي تقول له اشرح عربي، ايش؟ والله العظيم هيك، والله ايش بيك؟ يعني هسه انت من راح تصعد فوق ما راح تعتني بيه؟ دخل افك نفسي، دخل ابر نفسي عود اعتني فيه. اي okay. دخل ابر نفسي انه مو بس اني، جيش كامل كله وياي، راح نروح team. team حس. تكبس، بس اصبري.